ما شاء الله الليلة إني ما روحت إلا دحين ترنها إني روحت دحين عودتها تلم كرتون ذا على راسي من المسجد ما طر من الساعة 10 حتى دحينها عين ما شاء الله تبارك الله اللهم لك الحمد والشكر والله إني أنا عودت خرجت من المسجد ما ظل كبيتها أنا ما شلتها معايا ولا وتر قلت لها شلها أروح لها كذا قلت هي خلص ما طر ولا هيبطل ولا هيتوقف صلينا وعاد وما شاء الله عود البيض اللي كرتون حطيته على راسي علشان اروح البيت والله انه مطر الليله نعمه من الساعه 10 ما شاء الله الليله والله منطقه جيزان ما شاء الله حصل لها الليله غمسه بفضل الله وتوفيقه امطار من الساعه 10 حتى الان وما زال يهب شويه ويرجع يهب شويه ويروح ما شاء الله والله يا جماعه الخير هذه نعمه من عم ربي الله يتمها ان شاء الله ويرزق بلادنا بالأمطار ويغيثها دائما بالخير إن شاء الله ويجعلها دائما في خير وعزة وفي تمكين ونصر إن شاء الله دائما وأبدا ويتم علينا هذه النعمة يحفظها من الزوال ويزيل من أراد زوال هذه النعمة اللهم الحمد والشكر والله إني هذا حترني على هذا الدرج هذا ما صدقته وأنا أصلا بسد ذا حراجع وتحط كرتون هذا على راسي من المطر الدنيا ما شاء الله مطر قرار اللي شيء ندل واللي شيء يعمل واللي يبقى يهب له دجر واللي يهب له جلجلان واللي يهب له اي حاجه دحين ترني ما وصلت حتى للصندري واحنا دحين انتم عارفين انكم برد يقول احفظوهم في طلوعهم وفي نزولهم بعد معانا الا الصبر طيب والحمد لله غدينا وصلنا المساء صلينا ورجعنا ودحين والله حطيت كرتون هذا على راسي من المطر هذا والحمد لله وصلت بيتي يديني يهب لي وتر ولا يهب لي اي حاجه ولا استكن ودحين معانا عد قصر كزمان ولا عد معانا جريد نهب لنا مسجده ولا تهب لك جبنه وتقهوى لك ولا الفنجر تكويب انبردل لكن فيا وتغير الدنيا تغير الله يسقي زمان والله ما اليوم لا عد فيه تمسقه ولا عد فيه ولا قله ما عد فيه الحمد لله الله يعطينا ما فيها الخير الحمد لله لم بدي هلا دلة صفرة إذا حصلنا أن دحينا فهذه تمام وتحصل لك عليها شوية تمر وإلا برا أخذنا لنا من هذا التبيث يتلوى في بطنك يجي مع الظهر وهان في رأس بطنك من هذا هذا خاصة لا برد التميس هذا لا برد الله يعينه بس والله الحمد لله والله ماذا الغرقي بقى ماذا الغرقي يعرف إنه مولي وحتى الشباب اللي يقدرون يعرفون انه مغرقي هذا يبره له اللي يبره على مزلابي يوم سمك ومبسبس واللي يبره المهم يشتري له فطور كبده واللي يروح المطعم حق باكستان اللي لو حطتهم صعدي وكل واحد يدبر نفسه واحنا مولين حتى لو شرعنا لنا مطعم ماش ولا انه عاد معانا لا فدحين الله يعين اللي حصلنا انه شيوعية تقوم ذهب لنا هلا تبرقط لنا كزمان لأنها الليلة مبسوطة هي بمطر ذي حتى من أمطر راح هذه الشربة كذا تقول بيدها كزمان نغرف كأيام زمان تقول الليلة هذه نعمة ذكرنا بأيام أم فواضي وورانا أيام أم رداح وأيام أم مويا طين هذا كل يشربه عين لا عين عين يا أبو مطر عين لذي الليلة عين هذه الليلة علينا صران من الساعة 10 يدك علينا حتى ذحين والله الغرف لا تتفالت علينا وام بلاحت الشربة ورجعنا الباقي وقلت لها هذه نعمة ربي الصبر طيب زمان معنا العشاش اللي قلت معك إلا الحمد لله احنا في نعمة والأرض ضامية خلها تشرب وربنا هو اللي يصرفه وربنا هو اللي يدبر ذي حد سرق عليهم شمسة تلقي ولا قطرة خليك انت مو كلامك ولا هذه قدرة الله سبحانه وتعالى إذا جنا نعمة وجانا مطر قمت ثم ذحين تهبل لكم شكاوى وتهبل لكم تعب نفع وإذا راح عنا قال آه الدنيا جدبل والدنيا حر والدنيا مثنى والدنيا هذا من سوء أعمالنا يتأخر القطر الليل عين الله إن الله كريم يعطي ولا يعطى أعطانا شيء من الساعة 10 حتى الآن والحمد لله والدنيا الناس بحاجته إذا أنت ما أنت بحاجته الناس بحاجته في بلاد ما فيها ولا قطرة وفي بلاد ما فيها يعني زرع ولا شيء أول حكمة يعني وفي ناس بالزرع مساكين يبغون يلحقون لهم خضير مع أهل المواطن أهل المواطن خلص قد علفوا قد خلصوا
واذا ربنا سبحانه وتعالى رجع هنا هب لنا خير على الناس اللي زرعوهم ما قام يقومهم. هذا نعمه. اللهم الحمد والشكر، لئن شكرتم لازيدنكم ولئن كفرتم ان عذابي لشديد. قال عسى انا كافر، معناته قلت لها هذه جحود، هذا نوع من انواع الجحود. لا تجحد النعمه ربي، يقول الحمد لله، الله يصلح ويصلح كل السامعين. يا بنت الحلال هذه نعمه عيني لك، عودت تشربين كيف المويه حالي؟ انا غدير ام غدير، الله يذكرني بايام غدير. قلت ها عيني كم محرومين، حتى انا بنفسي بدحم هذا ترني بدين الكرتون وما تظلك ومبسوط. خرجت من المسجد روحت بكرت حتى وصلت عندي بيت، انا صرت قاعد على الدرج هذا عشان اكمل المسيره شويه كذا واروح. قال انا الله يعين، والله الحين مفكر الا الحين في بلد وفي يعني في ندله. قلت لها الله يسقي زمان من الدله، ما التقم دخن عليك الدوري من الدله، ما في ندله لا قد يهلم عدل الحراثه قلبنا الدنيا ومخبت اللي احنا كنا ندله، الان ما عاد تقدر تحط في باب مضرب ولا بمسحه ولا بمندون. قد كل الان اجدره وقد يهلم حواء وقد يهب الساكنين، الله يسقي يا زمان، والله يا كان ام اراني وامدنا وكل شيء تحت رزاوة قيل. اليوم ما عاد لا رزوتي ولا عاد رزوتك، حتى مدجر ومحاب حاب هذاك الفن والقواء ما عاد راحا، خلاص راحا. سبحان الله، الله يعينه بس. الله ايام زمان وايام الزراعه، ما دحين خلاص، ما دحين قد الواحد اللي يزرعه يبيعه في السوق لم دواب، باعه وهم على حقه. الله يعينه بس، الله يتم نعمه وربي يحفظها ان شاء الله ومعدل قبول.